السلام عليكم خوت. اليوم عندنا هاد الشال ديال ال crêpe mousseline ديال الامارات، زواقه جديدة تبارك الله. يلا داخله كتجي عامره، فيها هاد الباج وفيها هاد اللون بحال nude، حتى هو راه اللون زوين مطلوب دابا، وفيها هاد ال blanc cassé. blanc cassé كيمشي مع الوان بزاف، وزواقه جات عامرة تبارك الله. كاينه زواقه الثانية فيها الباج وفيها ال marron، هذه كيجيو فيها شي ثلاثة الوان والكحل. هادو هما جوج زواقات اللي كاينين في الكريب. هادو راه متواجدين عندنا في المحل. المحل ديالنا كيتواجد في سلا المدينه. اللي خاصو شي حاجة مرحبا، راه كنبيعو بالجملة والتقسيط، ومرحبا بكم.